العيد قرب ولازم نهتم بضوافرنا، فانا النهارده هقول لكم روتين عنايتي بضوافري وازاي بحافظ عليها طويله وقويه، وكمان هعمل معاكم سيرم للضوافر بيطولها ويقويها ويرطبها، وهوريكم روتين عنايتي بايدي كلها عامه. ده كده شكل ايدي قبل ما ابتدي اي حاجه. وانا عايزه اقول لكم ان انا ضوافري في العادي اساسا بتطول لوحدها، ولكن السيرم اللي انا بعمله مع العنايه اللي انا بعملها عامه لضوافري بتساعد ان ضوافري تطول اقوى وتكون صحيه اكتر وكمان تطول اسرع. فانا اول حاجه خالص هعملها قبل ما اعمل اي حاجه ان انا هساوي ضوافري، فببتدي ان انا اقصها كده بالقصافه على شكل خط مستقيم الاول، وبعدين بقص الاطراف بتاعتها علشان اعمل الشكل ده. وانتوا بتتحكموا في شكل ضوافركم حسب ما انتوا عايزين، بالقصافه بتبتدوا ان انتوا تقصوا الشكل اللي انتوا عايزينه. وبعدين بقى ببتدي ان انا ابردها، وانتوا قلتوا لي قبل كده انه نبرد في اتجاه واحد ده بيكون احسن. وفعلا صراحه من اول ما جربت الحاجه دي وانا ضوافري مش بتتكسر خالص من المبرد. فبص، ببرد في اتجاه واحد، مش بفضل كده اروح واجي كتير. وانا بستخدم المبرد الخشب او المبرد المعدن، بس انا بفضل الخشب صراحه اكتر لاني بحسه مش بيبهدل الضوافر زي المعدن يعني. فبس بعد ما ببردها كده هعمل بقى كده في الضوافر كلها، وبسويهم كلهم يكونوا نفس الطول. وعايزه اقول لكم مش شرط تكون ضوافركم طويله علشان تهتموا بيها، حتى لو ضوافركم قصيره برضو قصوهم وسووهم كلهم بشكل كويس، ويعني خلوهم منظمين ودايما يكونوا نضاف. دلوقتي بقى جبت طبق فيه ميه تكون يعني دافيه شويه على حسب ما ايدي تستحمل، حطيت فيه شاور جل وشويه صغيرين قوي من الخل. بسيب فيه ايدي لحد ما الميه تبرد، وانا بعمل الروتين ده كله عامه مره في الاسبوع علشان يدوب الجلد الميت اللي بيكون حوالين الضوافر، لان ده بيمنع الضوافر ان هي تطول. فانا برضو ببوش الجلد الميت بالكريم بعد ما بحط ايدي في الميه، برضو يعني زياده تاكيد ان خلاص الجلد الميت باش على الاخر. فبحط الكريم وبسيبه 5 دقايق كده، بفضل افركه على الضوافر لحد ما بلاقي الجلد اللي حوالين الضوافر ده بقى طري جدا. وفي ادوات كتيره للضوافر اللي هي بتشيل الجلد الميت، وفي كمان اللي هي بتزق الجلد الميت كده علشان ما يبانش في الضوافر. فانتوا زي ما انتوا عايزين، ممكن تزقوه كده وبعدين خلاص تسيبوه ما تشيلوهوش، بس انا بحب اشيله لان كمان بيكون شكله مزعج. فانا بعد ما بزقه كده باي اداه من الادوات اللي انا وريتها لكم دي، ببتدي ان انا اجيب الاداه اللي بتكون في ظهر المبرد واشيل بقى الجلد ده نفسه. الجلد ده بجد لو شلتوه، يعني لو اهتميتوا ان هو كل اسبوع تشيلوا الجلد ده، ضوافركم هتطول بسرعه جدا، لان الجلد ده زي ما قلت لكم بيمنع الضوافر ان هي تطول. وكمان لما بتشيلوه بيدي شكل احلى بكتير للايد. بس علشان ما تتعوروش، لو ممكن تتعوروا ممكن بس تكتفوا ان انتوا كده ايه، تزقوه بالاداه اللي انا وريتها لكم دي، وتسيبوا الجلد مترطب على طول، يعني ما تسيبوهوش يوصل لمرحله ان هو يبقى ناشف فيكون شكله مش حلو. بعدين بقى جبت شويه من معجون الاسنان على الفرشه دي لتنظيف الضوافر، وبدات ان انا انضف بيها ضوافري، وخاصه من جوه علشان الضوافر ما تكونش حابسه اي تراب جواها ويكون دايما شكلها نظيف. لان زي ما قلت لكم اهم من الضوافر الطويله هي الضوافر الصحيه النظيفه اللي دايما مترطبه وشكلها حلو. دلوقتي بقى بالنسبه للعنايه بالايد نفسها، اول حاجه خالص هعمل سكراب لايدي. ممكن تستخدموا اي سكراب جاهز او تعملوا سكراب بنفسكم، عباره عن سكر وبن وكمان عليه شويه شاور جل، وتبتدوا ان انتوا تسكربوا بيه ايديكم. فانا بفضل افرك ايدي كده بالراحه لمده بس دقيقتين او 3، وبعدين بغسلها وبنشفها. والسكراب بجد بيشيل الجلد الميت من على الايد وبيخلي الايد ناعمه جدا، ولو انتظمتوا في ان انتوا تعملوه مش هيكون في اي جلد ميت متراكم على ايديكم. وهحط بقى الماسك ده من بوبانا. الماسك ده ماسك للتنعيم وللترطيب، فانا بحبه قوي للايد، وكمان هو بيفتح، فلو انتظمتوا عليه هيفتح لكم ايديكم. فانا ببتدي ان انا احطه كده، وممكن برضو احط منه على ضوافري لان هو زي ما قلت لكم بيرطب، فبيرطب الجلد اللي هو بيكون حوالين الضوافر ده. ودي اهم حاجه بالنسبه لي، ان الجلد اللي حوالين ضوافري ما يكونش ناشف ابدا. سبته كده ربع ساعه او تلت ساعه، وبعدين غسلته زي ما انتم شايفين سايب الايد بتلمع، وكده ضوافري نظيفه وايدي خلاص بتلمع معلهاش اي جلد ميت. فدلوقتي بقى هرطب ايدي. ممكن ترطبوا باي مرطب عندكم، يعني بجد اي مرطب ينفع. المرطبين دول مخصصين للايد، انما دول عادي تقدروا ان انتوا تستخدموهم للايد لان هو كلهم مكونات مرطبه اصلا. انا اكتر واحد بفضله كير اند مور، لان هو ترطيبه حلو وفي نفس الوقت كمان روايحه حلوه جدا، يعني في منه كذا ريحه، فانتوا تقدروا تجيبوا اللي يعجبكم. بحط منه كده بقى على ايدي. وممكن ترطبوا ايديكم كل ساعتين مثلا، يعني ما تزهقوش من موضوع الترطيب ده. سيبوا دايما المرطب جنبكم ورطبوا بيه ايديكم وضوافركم. وبس كده ضوافري بقت نظيفه ومترطبه، وكمان ايدي خلاص مترطبه. دلوقتي بقى احط مانيكير. انا ما بحطش مانيكير كتير خالص طبعا علشان الصلاه، بس لو خارجين او كده يعني ممكن احطه وبعدين ارجع امسحه. وبالنسبه للناس اللي بتسالني عن ازاي بحط المانيكير، انا اكتر انسانه عشوائيه بتحط المانيكير في الدنيا، يعني انا بلخبط كل ايدي حرفيا عشان احط المانيكير، وفي الاخر خالص بنضف بالاسيتون. فانا هحط كده على كل صوابعي بالطريقه العشوائيه اللي انتوا شفتوها دي. وبعدين في الاخر بجيب قطنة اللي هي بتاعه الودان دي،
ومعاها الاسيتون بتاع ايفا، ده احلى اسيتون بجد وبيشيل المانيكير بسرعه. حتى لما باجي امسح المانيكير في الاخر بستخدمه، بحط منه شويه على القطنه وبعدين ببتدي بقى ان انا انضف بيها الضوافر، وبيطلع شكلها في الاخر حلو جدا. علشان ما اضغطش على اعصابي ان انا اطلع المانيكير مظبوط، ما انا ممكن عادي احطه مش مظبوط وبعدين انضفه بالاسيتون عادي خالص. نضفت برده الايد التانية بنفس الطريقه، وده كده شكل المانيكير في الاخر، وده كده شكل الايد عامه. ايديكم بقت ناعمه كده ومترطبه ومهتمين بضوافركم، واهم حاجه ان الضوافر تكون زي ما قلت لكم نظيفه ومش حواليها جلد ميت، دول اهم حاجتين بجد. تعالوا بقى نعمل مع بعض سيرم بيطول الضوافر وكمان بيقويها وبيرطب الجلد اللي حوالين الضوافر ده. فاول حاجه خالص هستخدم زيت اللوز الحلو، وزيت اللوز الحلو من الحاجات الحلوه قوي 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 للضوافر. فهحط منه شويه في ازازه سيرم كده قديمه، واحط عليهم كبسوله فيتامين ه او اللي هو فيتامين اي، ده حلو جدا بتجيبوه من الصيدليه. بتبتدوا ان انتوا تحطوا منه على السيرم بتاع الضوافر ده، وممكن برضو تحطوا منه على الماسكات بتاعه الشعر، هو حلو جدا ومفيد يعني عامه للشعر وللضوافر وكده. وهزود شويه جليسرين او زيت جليسرين، ولو مش عندكم خلاص ممكن تستغنوا عنه. وهحط برضو شويه من زيت جوز الهند، علشان ده برضو بيرطب الضوافر وبيساعد برضو في ان هي تطول. وبرج كده بقى الحاجات دي كلها مع بعض، وممكن تزودوا برضو شويه زيت زيتون من الحاجات اللي بتساعد جدا الضوافر ان هي تطول، وبحطه على ضوافري كل يوم بالليل قبل ما انام. وهو المفروض ما يتحطش وانتوا حاطين مانيكير علشان يعني يدخل في الضوافر، بس انا عامه كنت بوريكم. فانتوا بتحطوه كده وبتبتدوا ان انتوا تفركوه على الضوافر، واهم حاجه عند الجلد اللي بيكون عند الضوافر ده. والسيرم ده بجد من احلى الحاجات اللي بترطب الضوافر وبتقويها وبتطولها. وبس كده، ده كان روتين عنايتي بايدي وفي ضوافري اللي انتوا طلبتوه مني كتير جدا. وعايزه اقول لكم الروتين ده انتوا لو عملتوه مره في الاسبوع وحطيتوا السيرم ده كل يوم بالليل، انتوا هتدعوا لي بجد على شكل ضوافركم. وده كان فيديو النهارده، لو عجبكم حطوا لايك واشتركوا في القناه. وبس، باي.